دول اي حاجه وحد مش حافظ حاجه شريهان ونيلي يلا نيلي يلا شريهان بتاعتكم بتاع زمان دي اه ركز بقى يا حاج واتفرج بقى شوف بقى ربنا يسامحك يا جدو كله عشان خاطر الفلوس سوري يا فنانه نيلي اسفه استاذه شريهان سيادتك ام العريس طبعا ام العريف ام العريس صك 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 على الموضوع لو لو قلت هاخدك فوق صك فوقك تعك ما زق كش فكرك ممنوع تقول ممنوع ناو صك على الموضوع بدي واحد اتنين تلاته بقى بارام بام بيرم بارا بام بام بارام بارا بام بام بيرم بارا بيرم باريري بارا موضوع الله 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 الله